إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هانيين بخير، كلشي مزيان. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. الموضوع ديال اليوم ان شاء الله هو فيديو غادي تحطات للناس اللي ما حضروش معنا اللايف ديال هاد النهار هاد العشيه هادي. كان واحد اللايف اللي الحمد لله كان مزيان مع الاخوان اللي تبادلنا فيهم معلومات عطيناهم على الهجره لكندا. وكان الموضوع الاساسي والهدف الرئيسي من هذا اللايف ولا حتى من هذا لا فيديو كانت استشاره مع الاخوان على واش انني نبارطاجي لي زيمايل ديال لي بيرو دو كونسلتي اللي كاينين هنا في كندا اللي ممكن يساعدوا الناس والاخوان بطريقه مجانيه، وتنقولها ونزيد ناكد عليها بطريقه مجانيه 100%. كما بالدارجه ديالنا ما تخلص حتى ريال، كما دير بحال الخوت بحالنا، بحال الخوت كاملين كتخلص لي فري ديال الفيزا ديالك. يعني حنا بغينا الهدف من هادشي كامل هو اننا نسدوا الباب على دوك الناس اللي كينصبوا على عباد الله واللي كيبغيو يديو لهم كيخرجوا منهم دم جوفهم، وهادشي حنا ما موافقينش عليه وعمرنا ما نوافقوا عليه. يعني هنايا كان الهدف من هاد اللايف هو سؤال ليكم كاملين: واش نبوستي دوك لي زيمايل ولا لا؟ جاوني بزاف ديال الاجوبه ديالاش كاملين كيقولوا لا ما تحطهمش. علاش؟ صراحه كيقول لك اللي عضو الحنش كيخاف من الحبل. حيت بزاف ديال الناس اللي تضرروا من هذه المساله ديال النصب. بزاف ديال الناس كاينين شي وحدين كنعرفوهم وكاينين بزاف ما تنعرفوهمش. ما بغيناش الناس يزيدوا يتصيدوا ولا يزيدوا يتمحنوا بسبب هاد كنقولوا هاد الناس اللي غالب عليهم الجشع. هذا هو اللي كان الموضوع ديال هاد النهار هذا. اعطينا نصائح على ديال شنو هما الشروط اللي خصها توفر فيك باش ممكن تصيفط لهاد لي بيرو. وهادو غادي نعاودهم، وهادو كنأكدوا عليهم مزيان. الشرط الاول هو اللغه الاخوان كنقولها ونعاود نركز عليها. اللغه الفرنسيه في الاول، والانجليزيه الا كنتي جاي المنطقه اللي كتكون اونغلوفون. علاش الفرنسيه؟ حيت ملي غادي دير لونتروتيان في القنصليه راها ضروري تكون مدوز تيست ديال الفرنسي لو تي او اف. سينو خصك تكون مدوز تيست ديال لونغلي، سواء هذا انا كيما قلت في فيديو قبل، هو انه الا كانت عندك الفرنسي مزيان ولا كانت عندك لونغلي احسن. ومازال تنقولها ومازال عند هضرتي، الا كانت عندك لونغلي احسن. الا كانت في الاستطاعه ديالك وكتامن بالقدرات ديالك وانك ممكن تدوز تيست ديال لونغلي وتجيب فيه او موان كنقول المينيموم تجيب فيه واحد الخمسة، يعني على حساب لي 4 ايبروف، حيت لي زيبروف كاينين 4 في لي تيست كاملين سواء الفرنسي سواء لونغلي. يعني الا تجيب فيهم 5 هذا المينيموم راه غادي تكون مزيان. بالنسبه للفرنسي خص التيست تجيب فيه المينيموم بي 2، غتجيب بي 2، ما تجيبش قل الا بغيتي يكون الدوسي ديالك مقبول. هاد النقطه ديال اللغه بزاف ديال الاخوان كيقولك مشكل، انا عندي عقبه كبيره. شنو هو انا ما متوفرش فيا الشرط الاول اللي هو اللغه. انا ما تنعرفش نهضر فرونسي، ولا انني الفرونسي ديالي نسيتها، ولا كما تنقولوا الفرونسي ديالي طالعه في الدروج. لا، ما كننصحكش انك صافي غادي تهز الرايه البيضاء وتستسلم. تنقول لك الواحد اللي كيبغي يوصل لشي حاجه كيقاوم وكيصبر وكيتعب وكيدمر باش ممكن يوصل. الاخوان، الكسل ولا التهاون ولا التقاعس في سبيل المستقبل راه عمره ما غادي يوصلك نهائيا، عمره ما غادي يوصلك. شنو غادي دير؟ الحل بسيط. ما عندكش اللغه دابا، ولكن راه الا بغيتيها راه غادي تولي عندك الا خدمتي عليها. نوض دير فورماسيون في اللغه. دير الا عندك الفرنسي كتبان لك بان ساهل عليك انك ديرها، نوض دير الفرنسي. بان لك بان لونغلي ساهل عليك بانك تاخذ فيها ان بون نيفو، نوض دير لونغلي. ولكن هاد جوج اللغات من الاحسن انك تخدم عليهم. هذا كان هو الشرط الاول. نشرح لكم الطريقه ديال
تي او اف ولا كندير نحصل على هاد التيست، كندير ندوز هاد التيست. كما قلنا هو الشرط الاول وخصو يتوفر فيك. شنو خصك دير؟ خصك تخدم له. تعلمتي واخا بغيت ندوز التيست شنو غادي ندير؟ انا ما عرفت حتى شي حاجه، ما هادشي جديد عليا، جديد عليك بشويه، راك غادي توصل وتبع الله يخليك هاد الشرح اللي غادي نعطيوك. بالنسبه للتي او اف هو لو تيست ديفالواسيون فرونسي ولا تي سي اف، لو تيست دو كونيسونس دو فرونسي. هذا تيست كدوزو في السي سي اف، لو سونتر كولتوريل فرونسي. شوف لو سونتر كولتوريل فرونسي اللي كاين عندك في المدينه ديالك، وغتمشي لعندهم وتسولهم واش كيدوزو لو تي او اف ولا تي سي اف ديال كندا. راه كاينين شي مدن اللي فيهم بحال مثلا الرباط وكازا راه ضروري غادي يكون فيهم هذيك اوتوماتيكمون. كاينين شي مدن واخا ان مدينه كبيره وما فيهاش، بحال مثلا انا فاش كنت سولت في مكناس ما كاينش، كاين السي سي اف ولكن ما كيديروش التيست. قالوا لي غادي تمشي للرباط ولا تمشي لكازا. ما علينا، سول باش انك دوز هاد لو تيست. واخا عرفتي دابا التيست فين كيتدوز، قلنا فين كيدوز في السي سي اف. عرفتي النيفو اللي خاصك تجيب اللي قلنا هو بي جوج. كيبقى ليا دابا نشرح لك شنو هي الطريقه باش انني نتعود على هاد لو تيست. كي ندير نتعود عليه، كدير تعود عليه كاينه اون بتيت فورماسيون كديرها تي اف 1 يعني لا تيليفزيون فرونسيز، وكاينه دي باج ولا دي شين في اليوتيوب، وغادي تقلب في جوجل. عمي جوجل ما خلانا في غبينا، غادي تقلب وغادي تسول على لو تيست ديال الفرونسي، غتلقى بزاف ديال لي زيتابليسمون اللي ممكن يخدموا معاك. هادشي الا كنتي بغيتي تخلص عليه فلوس. سينو راه كاينه كيما قلت لكم تي اف 1، وكاين عندك دي باج اللي كيعطيوك دي تيست سيميلير، يعني كيما كيدوز هاد التيست في السي سي اف اللي غادي يكون التيست كيدوز تقريبا في واحد 4 ديال السوايع. كاينين دي باج اللي ممكن كيعطيوك لو تيست سيميلير ياك. هذه وحده. بالنسبه عاوتاني نبقاو ديما في هذا الموضوع ديال لو تيست دو فرونسي. قرا قبل ما تمشي توجد التيست. ما يمكنش انني انا ما عندي فرونسي واكله العصا شويه مدعدعه وغادي نمشي ندوز التيست ونبغي نجيب فيها بي جوج. راه بي جوج ما ساهلاش باش انك تجيبها الا ما كانش عندك اون باز. خدم على الحاجه وسير دو التيست فيها باش ما تضيعش فلوس، حيت حتى حاجه ما كاينه فابور. ملي غتمشي دوز التيست راه المينيموم كتخلص فيه واحد 2500 درهم. هادشي اللي كنت عارف. بالنسبه لينا حنايا فاش جينا ما كانوش مطلوب لا تيست لا حتى شي حاجه. يعني انا براسي ما دوزتوش، حيت كاينين شي اخوان سولوني قالوا لي بالنسبه للتيست كيدوز. انا ما دوزتش التيست، انا عاد غادي نبغي ندوز التيست ملي غادي ندفع الورقات ديالي على قبل الاقامه الدائمه، ولكن باش خديت عقد عمل الاول ما دوزتش التيست، ما كانش مطلوب. هادشي كان تزاد غير مع كورونا. البيرو اللي كنت جيت معاه اللي هو كليربورت انه دابا حاليا كما قلنا التيست ضروري، ولكن بدلوا الاتجاه لمن الدول ديال الخليج. المغاربه اللي كاينين في دول الخليج انهم ساهل عليهم يجيو. علاش؟ حيت القنصليه ما طالباش هذا التيست. هذا هو اللي كان الشرط الاول، هو لو تيست دو فرونسي. لو تيست دو فرونسي. الناس اللي كاينين في الخليج ولا في شي بلاصه واحده اخرى ممكن يكون عندهم تيست ماشي ضروري، يعني ممكن يخدموا لهم الورك بيرميت ديالهم بلا ما يحتاجوا التيست. ندوزو للشرط الثاني. الشرط الاول كان هو اللغه، الشرط الثاني غادي نخصوه لمن غنخصوه لا فورماسيون. يكون عندك المينيموم ديال ان نيفو باك، كنقولوا المينيموم، ولا ان ديبلوم دو تكنيسيان. هاد لو ديبلوم دو تكنيسيان ولا هاد لو نيفو باك ولا هاد لا فورماسيون كامله كتجي تتبعها حاجه واحده اخرى. كتبعها شنو كيتبعها الشرط الثالث. الشرط الثالث اللي هو ليكسبيريونس. المينيموم ديال ليكسبيريونس اللي ممكن يوافقوا عليها هو ان مينيموم سمحوا لي ان مينيموم ديال 2 عامين. هنايا الا جيتي الا لاحظتي بانه عندهم كلشي كيمشي بعامين، كلشي كيمشي بعامين. التيست كيكون فاليد مده عامين. ليكسبيريونس اللي كيطلبوا تكون عندك عامين. الورك بيرميت اللي كيتعطالك في الاول المينيموم عامين. كاينين دي زيتابليسمون اللي ممكن ندير معاك 3 سنين اي بلس. هادو 3 ديال الشروط الاساسيين.
لا لونغ، لا فورماسيون اي ليكسبيريونس. هادو راه ممكن نخدموا عليهم، راهم حالهم ساهل باش الواحد ما يهزاش منين دخلت. راه ممكن ليكسبيريونس تشفع لك قدام لو ديبلوم ولا قدام الباكالوريا. كاينين الناس اللي عندهم الباكالوريا ولكن عندهم اكسبيريونس في شي دومين ودفعوا على حساب داك الدومين. سيرتو انا كنهضر ديما علياش على الدومين ديال لوسبيتاليتي، يعني مساله ديال سيرفيس، كويزين، باتيسري، بولونجري، اي حاجه متعلقه بالفول سيرفيسز. هادو سهل عليهم انهم يجيو، سهل عليهم انهم يجيو بحكم ان الدوله تبارك الله كبيره وكتقلب على اليد العامله. سؤال اخر ما بين الاسئله اللي كانوا تطرحوا علينا هذا الصباح هذا هو لو سالير، وكان عندي جواب واحد. ديما عمرك ما تاخذ لو سالير كمعيار انني ناخذه هو السبب الرئيسي علاش غادي نبدل خدمه بخدمه ولا بلد ببلد، بحكم ان الواحد كيقلب على المستقبل. كتشوفها تكون عندي نظره شامله للحياه. النظره الشامله للحياه ماشي هو الجانب المادي بوحده، ولكن اهم حاجه هي الراحه النفسيه. الراحه النفسيه وان الضمن هو الله، ولكن كتحاول تضمن المستقبل ديالك والمستقبل ديال وليداتك. كاينين شي وحدين كيتاخذوا قرارات فجائيه، ولكن ما كنصح حتى شي واحد بهذا القرار هذا. هو انني نكون ما عارفش الحاجه وغادي نجي نتسرع ونتخذ قرار وانا عن جهل، قرار عن جهل. من الاحسن انني نسول ونبحث عاد ديك الساعه نتخذ القرار ديالي. كان هادو هما 3 ديال الشروط الاساسيه اللي باش ممكن تبدا البروسيس ديال الهجره. بالدور ديالي انا كنت في الاول غادي نعطي لي زيمايل ديال لي بيرو اللي ديجا كونتاكتيتهم. هاد لي بيرو هادو كاينين الناس اللي كيعرفوهم، كاينين اللي لا. كاين واحد السيده سميتها ديانا ليفانيكا. ديانا ليفانيكا انا هضرت معها اون بيرسون، وفي اللايف ديال هاد النهار كان معنا واحد الشخص، واحد الاخ اللي كان جا مع ديانا ليفانيكا، هي اللي خدمت ليه الورك بيرميت. انه هاد ديانا ليفانيكا كتقول لكم وكتقول للناس كاملين انها كتخدم بوحدها، ما كيخدم معها حتى شي واحد، كتخدم بوحدها، وانه الورك بيرميت كيكون مجاني، وانه كاينين شي ناس شي نصابه، تنقولها ونعاود نصابه، وهادو هما اللي كنحاولوا نسدوا عليهم الباب، انهم كيستغلوا الاسم ديالها وكيقولوا للناس حنا غادي نديوكم لكندا وكيديو لهم فلوسهم. وفي واحد الوقيته انها هي شخصيا انها تضررات، وصلت للمساله انهم الحبس. عندها البيرو ديالها كاين في كازا، ياك؟ هذا هو البيرو الوحيد اللي كاين في المغرب، ولكن هي سيده كنديه سميتها ديانا. هي عزيز عليها المغاربه وكتخدم مع المغاربه، وبزاف ديال الناس اللي عرفتهم اللي جاو معاها. كاينين دوطخ بيرو وحدين اخرين لي زيمايل ديالهم عندي واتصلت بهم، وانهم يبغيو يجيبوا الدراري من المغرب، ما عندهم حتى شي مشكل، ولكن الشروط هما هادو: يكون عندك التيست، يكون عندك ليكسبيريونس، وتكون عندك ان ديبلوم ولا النيفو ديال الباكالوريا. هذا اللي كاينين بالنسبه لا سي ان اس اس. ديانا فاش كنت دويت معها قالت لي بالنسبه لا سي ان اس اس راه ماشي ضروريه، حيت معروف في المغرب بان كاينين شي دي زيتابليسمون اللي ما كيديروش لا سي ان اس اس للناس، ولكن كنقول لكم بانه البيرو ديال كليربورت كيطلب لا سي ان اس اس، وهذا ماشي حاجز وماشي عقبه، بحكم ان لا سي ان اس اس ممكن حتى الا ما عندكش لا سي ان اس اس ممكن تكون عندك غير ليكسبيريونس وهي ممكن تشفع لك. يعني كما قلنا حاجه ممكن تشفع لحاجه. كان هو هذا الموضوع الاساسي ديال هذا النهار هذا. نتمنى من الله انني وصلت الرساله لكم. هو الايميل ديالي غادي يكون هنايا على طول الفيديو، هو كاين هنايا لتحت. ديما الايميل ديالي كان شي تساؤل، كان شي استشاره، كان شي طلب، حنايا راه الاشاره. ما كاين حتى شي مشكل الاخوان، بالليل بالنهار صيفط ليا ان ايميل. ما تبارطاجيتش معكم النيميرو ديال التليفون، بحكم انه النيميرو ديال التليفون مازال كنعتبروا انها مساله شخصيه ومساله خاصه، حيت متعلق ليا بدي كونت ديالي بزاف، سواء ديال لا بنك سواء باليدونتيتي فيسكال ولا فينونسيير ديالي هنايا. ما يمكنليش نبارطاجيه حيت ممكن يوقعوا منه مشاكل وحدين اخرين. زياده على الفريق ديال التوقيت، ممكن ما تعرفش الوقت فوقاش تتصل بيا وممكن ما نجاوبكش، ولا ممكن نكون في خدمه. يعني تفاديا لهذا الشيء خلي ليا ان ميساج سواء في لاباج ديال الفيسبوك ولا ديال الانستغرام ولا ان كومونتير. ونتمنى من الله انكم تكونوا متابعين القناه
وتستافدوا من الفيديوهات اللي كيتحطوا، حيت هادشي كامل داير منكم واليكم. وهاد القناه هذه ممكن ما تمشي الا بكم نتوما. وكنشكركم وكنقول لكم ووفقكم الله، ونحن ديما راه الاشاره. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.